في صباح نادر الصفاء، كانت الشمس تشرق فوق مدينة إثتاوي الجديدة، فتكشف عن ملك شاب يقف على شرفة قصره، ينظر إلى الأفق بعينين تحملان نفس البريق الذي كان في عيني والده. لكنه كان بريقا أشد قوة، بريق رجل ولد ليكمل ما بدأه الآخرون ويكتب فصولا جديدة من المجد. كان هذا الشاب هو سنوسرة الأول، الوريث الذي اختاره شمس مصر، لا مجرد ابن ملك. ولد سنوسرت في زمن كان يعاد فيه بناء الدولة من جديد. تربى على يد نمحات الأول، رجل يعرف أن الحكم ليس عرشا ومدا فقط، بل مسؤولية ورقاب وبلاد تنتظر من يحميها. ومنذ صغره لم يكن سنوسرة طفلا مدللا، بل كان جنديا صغيرا يتعلم ركوب الخيل ويمسك السيف، ويستمع لوالده وهو يروي له أسرار الحكم. وعندما اشتدت الصراعات داخل البلاد، صار سنوسرة هو اليد التي يرسلها والده حيث يشتعل الخطر. كان يدخل المعارك بروح لا تعرف التراجع، حتى بدأ الناس يهمسون: ابن الملك هو نفسه ملك قادم من نور. وفي أحد الأيام، بينما كان سنوسرة يقود حملة لإخماد ثورة في الجنوب، وصلت إليه رسالة حملها الليل بين أجنحته، رسالة تخبره بمحاولة اغتيال والده. هز الخبر قلبه، لكنه لم يسمح له أن يكسره. عاد إلى العاصمة كالنسر العائد إلى عشه، وعندما وصل، كان والده يقف آخر وقفة ملك يمسك بالحياة. اقترب منه نمحات، وبعين تعرف أنها ترى ابنها للمرة الأخيرة، قال له كلمات لم ينسمها العالم: احكم يا سنوسرت بقلب من عدل وسيف من نور، فمصر أمانة في يدك. رحل النمحات الأول، وبقيت الوصية محفورة في روح الملك الجديد. منذ اليوم الأول لحكمه، لم يكن سنوسرت ملكا يبحث عن المجد، بل ملكا يركض خلف بناء عصر كامل. أعاد تنظيم الجيش، ونشر الأمن، وسيطر على بلاد النوبة، وبنى القلاع والحصون على الحدود الجنوبية لحماية مصر من أي خطر. وفي عهده، صارت مصر قوية لدرجة أن أعدائها لم يجرؤوا حتى على التفكير بالاقتراب منها. أما في زمن السلم، فقد صنع سنوسرة ما لم يصنعه ملك قبله: بنى المعابد وشيد شاهقة تناطح السماء، وأطلق مشاريع زراعية جعلت مصر أكثر خصوبة من أي وقت مضى. وكان يقول لرجاله: إذا أردتم أن تتذكرنا الأجيال، فلنبني ما لا يستطيع الزمن هدمه. كان الشعب يراه ملكا مختلفا، ملكا يمشي بين الناس، يسمع شكواهم ويعطي دون تردد. ولذلك أحبوه، ليس لأنه ابن ملك، بل لأنه كان ملكا بحق. وفي أواخر حياته، وقف سنوسرة الأول فوق ضفاف النيل يتأمل الأرض التي حكمها لسنوات طويلة. رأى الحصون التي بناها، والحدود التي حماها، والمعابد التي ارتفعت باسمه. شعر أنه لم يحكم مصر، بل قدم نفسه قربانا لها. ومع آخر غروب عاش، أدرك أن مصر ستظل تتذكره، لأنه لم يكن مجرد وريث لعرش، بل وريثا لرسالة، وصاحب عصر من أعظم عصور دولة الوسط. وهكذا انتهت قصة سنوسرت الأول كما بدأ: رجل جاء من نور، وعاش بالنور، ورحل تاركا نورا لا ينطفئ.